اسالك سؤال. جواب. ليش ما تصلي؟ يا يصلي. انت. هي ما اعرف لها شغله ثانيه، ما حاجه. ليش يعني؟ يعني هاي وضعية ما الصلاه. لا، ما ليش؟ يعني شو يصير مثلا بعد اذا ما صليت؟ ليش يعني؟ تصير خياطات من النار جاي؟ ترى عادي. لا، يعني مثلا تحمد الله وشكره على أنا خلقه. حامد الله وشكره. لا لا، على خلقه. يعني انا حامد الله وشكره انه انا امشي وهاي. إيه. بس انا هم اطلبهم. شنو هو؟ اطلبهم هواي شغلات هناك. يعني؟ اول مرة راح اقول لك كفر هذا دزيته، بيدمن دزيته بيدمن. زين انت شو ما عرفوا يخلوه الثلاجه. زين، بس انت شلون خلقت؟ شنو صاير بالسما وانخلقت وصار؟ مو بالسمك، كان اخوي جاب هاي الصباره لالي. هاي صغيرة شو مدوره. اي، هو يسقون بيها جت هاي الرعده. يصير بالمطر. اي، الساحقة صمتت هاي طلعت هاي. لا، شنو يقول لك النبي محمد ما شلون وهو لازقك. ايه. لك قبل ما يتوفر الرسول على الفراش. يعني الله جاي يخلق بيك. ايه. إيه؟ جاي يشتغلون بيها، هم يرممون بيها هو العمال. قبل شو اسمه جاء الخبر، قالوا الرسول توفى، قال لهم لا. طلعت انت. إيه، لا، وش مرت بعد.